القلب متيم بطه النبي، وصلى وسلم على طه النبي. القلب متيم بطه النبي يا نبي، وصلى وسلم على طه النبي يا نبي. القلب متيم بطه النبي، وصلى وسلم على طه النبي. نبينا المكرم، نبينا المشرف، نبينا المكرم، نبينا المشرف، طه العربي، طه العربي. كم يهفو فؤادي لتلك الديار، وبشوق ينادي شفيع المختار. كم يهفو فؤادي لتلك الديار، وبشوق ينادي شفيع المختار. قد طال ابتعادي عن أغلى مزار، قد طال ابتعادي عن أغلى مزار. والحج مرادي وزيارة النبي، القلب متيم بطه النبي يا نبي، وصلى وسلم على طه النبي يا نبي. القلب متيم بطه النبي، وصلى وسلم على طه النبي. نبينا المكرم، نبينا المشرف، نبينا المكرم، نبينا المشرف، طه العربي، طه العربي. صباح الخير، صباح العيد، صباح السعادة والفرحة والإيجابية لكل المشاهدين. لبنان اليوم والعالم العربي طبعا لابس حلة العيد، لابس الفرحة والسعادة، وإن شاء الله كل صلواتكم خلال هالشهر المبارك كانت مستجابة، بواب السماء بعدها مفتوحة لدعائاتكم. طبعا جمعة العيلة ودايما صلة القربة يلي نحن بندعي لها، ودايما الفرحة والتواصل السليم مع خينا الإنسان بتمنى يستمر خلال هالشهر، خلال فترة العيد وما بعد العيد وعلى مدار السنة. ودعواتنا وصلواتنا لكل الوطن العربي بالخير والسلام يا رب، ونخلص من كل اللي عم نمرق فيه من أزمات، من حروب، من أزمات اقتصادية، من أي زعل، لأنه ما في شي حرزان. يا زعماء اسمعونا، لأنه نحن بحاجة للسلام، بحاجة نعيش مثلنا مثل كل بلدان العالم المتحضرة. نحن اليوم بلشنا حلقتنا هيك بفرحة العيد، بأنشودة العيد، ورح كمان نكملها مع الأناشيد. بدي حي الشباب أول شيء، نعد عليكم نسلم هالأصوات جميعا، وسلم الصوت شيخنا شيخ مصطفى الجعفري، رئيس جمعية تنمية الإحسان والإرشاد مع فرقة المصطفى المختار بقيادتك، بقيادة الشيخ مصطفى الجعفري. أول شيء يعطيكم العافية، ما نكون نايمين الله يعافيك، لأنه مساء بالعيد كمان يوم الجمعة في واجبات زيادة بتكون عادة، وصلواتكم إن شاء الله مقبولة، وانشوداتكم كمان مقبولة، لأنه هي صلاة كمان موجهة لربنا بطريقة مختلفة. شيخنا يعني خلينا نحكي شوي ونعرف شو الأنشودة الإسلامية. الأنشودة الإسلامية يعني بتحمل بطياتها كلام طيب، الكلمة الطيبة صدقة. إذا كان حثنا الدين على التغني بالقرآن، كمان كل شيء طيب بتغنى فيه الإنسان. فالأنشودة الدينية بتحمل الكلام يلي بيحرك الوجدانيات والمشاعر نحو المولى عز وجل، ونحو النبي، ونحو الفضيلة. هل هو علم؟ طبعا علم مغنى. الإنشاد إرشاد، هو علم مغنى. نعم، يعني ساحته واسعة، الإنشاد ساحته واسعة. كل شيء جميل في الحياة تقدر تتغنى فيه، عم تتغنى فيه بالإنشاد. يعني احنا بالإنشاد لا يقتصر فقط على الابتهال وعلى المدائح، إنما بكل مناسبة، مثلا بتربية الأولاد، بالزواج، لما بيجي رمضان، بالحج، بالوطن، للوطن، كل الأشياء ممكن أنت تحكي فيها وتتغنى فيها بما يرضي الله. الأنشودة موجودة عند كل المسلمين؟ طبعا هذا خاصة الإنسان يعني اللي القريب من الله عز وجل أكثر بتلاقيه بيهتم بالإنشاد. بس ولكن أي إنسان
حتى مسلم أو غير مسلم لما بيسمع مثل هالأناشيد هاي كتير بترقق له قلبه. ونحن قلنا يعني أنا بإحدى السنوات كان في إلنا حتى لقاءات مع بعيد البشارة صحيح. أنا عملت بكنيسة الجمهور وقمت عملت قصيدة عن سيدنا عيسى وعملت ابتهال ديني. كتير كنت مبسوط لما اجتني احدى الراهبات وقالت لي، كنت مبسوطة كتير. نعم. قالت لي انا اول مرة بسمع واحد بيقول لا الله يا حبيبي. كنت مبسوطة. صحيح. طبعا حلو كثير هالقد التقرب من ربنا. شيخنا، يعني اي شخص في يقدم انشوده لربه، هل هي نوع من انواع الصلاه؟ يعني هل يعني ما مش عم نحكي كفريضه، عم نحكي كصلاه، يعني كدعاء كابتهال لربنا؟ هي الصلاة في اللغة هي الدعاء. نعم. الانشودة لما عم بيكون فيها نوع من يعني عم بيكون فيها دعاء، عم بيكون فيها طلب، عم بيكون فيها رجاء، طبعا هذه الصلاة لغة الدعاء. بس القصائد كمان عم تحمل، هلا بتسمعوا بتحمل القصائد شيء من شمائل النبي، او بتعبر عن المحبه والوجدانيات اللي بيعيشها الانسان تجاه الرسول، يلي انت دائما بتبحث عن كلمه حلوه لتناديه فيها وما بتلاقي. كانك عم تشغل احساسك تجاه ربك، يعني هالاحساس طبعا بتشغله بحياتك اليوميه لكثير امور. يعني مينيموم الواحد يشغل احساسه بالانشوده والترنيمه قدام ربنا. يعني قديش حلو الانسان هيك يقول كلمات حلوه مرنمه بانشوده ويتوجه فيها لربنا. هو الكلام الحلو يلي انت بتقدمه لمن تحب. نعم. فكيف اعظم الحب ما كان بين العبد والرب. لذلك نعم. شو بدي اقول له؟ شو بدي اقول للنبي عليه الصلاه والسلام؟ هون بقى بتيجي الاناشيد وبيجي التعبير. قديش بتاثر هالكلمه على كلنا على الانسان؟ كثير كثير. يا ما هي الكلمة مؤثرة أصلا. كلمة بتبكيك وكلمة بتضحكك، كلمة بتبلسم جراحاتك وكلمة بتكسر خاطرك. صحيح. نحن من خلال الإنشاد ونخلي الإنسان يتصالح مع سيدي ربي، وبنفس الوقت من خلال الإنشاد نخلي الإنسان يحرك له وجدانيته أكثر وبتزيده محبة أكثر. طبعا هيدا لبنان مثل ما ذكر من شوي شيخ مصطفى انه يعني دايما مجموعين بالاعياد ودايما العيش المشترك. كيف ما هو هيك لبنان باختلافه هو لبنان مثل ما هو. شيخنا بدنا نتعرف على الشبيبه قبل ما ناخذ بريك ونسمع منك طبعا انشودي ونرجع ناخذ بريك ونكمل معك بعدين. بس خلينا نتعرف على الشبيب اللي معك. يلا بيقولوا كل واحد بيقول اسمه. هو احمد. اهلا وسهلا باحمد. عمر زعتر. اهلا عمر. محمد الجنون. اهلا محمد. صلاح وجهاني. صلاح. هلا علاء. وليد. عامر غنام. اهلا عامر. احمد بدر. اهلا احمد. شباب ينعاد عليكم جميعا. شكرا لحضوركم. بعرف انكم تعبانين يعني ونحن بنقدر لكم اياها انكم افتتحتوا معنا برنامج عالم الصباح. قبل ما ناخذ بريك ونرجع لك كمان خلينا هيك نسمع انشوده منكم ومن حضرتك. لو أقدر أنا حبيتك بكل القلوب، ولو كان ده قلبي حقيقي ما يكفي يدوب. لو أقدر أنا حبيتك بكل القلوب، ولو كان ده قلبي حقيقي ما يكفي يدوب. يا دوب يحكي عني بشوائي لأني، يا دوب يحكي عني بشوائي لأني باسمك بدوب. رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله. يا فرحة زماني يا كل الأماني، يا شوقي وحناني، يا أغلى
أحلى حبيب يا طه يا غالي يا عز وأمالي يا ساكن خيالي يا نعم الطبيب لو أقدر أنا حبيتك بكل القلوب ولو كان ده قلبي حقيقي ما يكفي يدوب يحكي عني بشوائي لأني يا دوب يحكي عني بشوائي لأني باسمك بدوب باسمك بدوب